خفيفا، وإما أن يحل عليك ضيفا ثقيلا والعياذ بالله. الموت الذي جاء إلى أعظم البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي اشتكت به سكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم. تدخل عليه ابنته فاطمة أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله.